السلام عليكم. هذا الفيديو كنت وعدتكم نبارطاجيها وسمحوا لي تعطلت لانه انا مسافرة ودابا لقيت واحد شوية ديال الوقت، فقلت غادي ندير لكم هاد la vidéo. المهم الناس ديال live والناس اللي كاينين في les groupes ديال الجديدة كانوا كيتسناو انني نبارطاجي le contact ديال السيد اللي دار لي الفلتر ديال الماء في الدار. كيفاش بدات القصه؟ نعاود لكم بالزربه. كنت داخله للفيسبوك، انا داخله في les groupes ديال البنات ديال الجديدة، ولقيت بلي الناس كيتشكاو من الماء، بلي فيه شي ريحه وفيه شي دواء وبلي صعيب، ما بقاوش الناس كيقدروا يشربوه. فشنو درت؟ دخلت درت واحد le post والناس بزاف هضروا معايا وشكروا ليا واحد السيد. وكنوضح لكم هاد الشيء اللي كان، هاد le contact اللي غنعطيكم دابا والله ما اشهار، راني خلصتو من جيبي، ماشي زعما تقولوا راه دايرة لي الاشهار لانه صوب ليا فابور ولا شي حاجه. لا، كنشارك معكم لانه خدمته اللي خلاتني نشارك معكم، خدمته زوينه. ودابا راه اسبوع باش صوب لينا الماء ودارنا تيشكروه، ماما كتشكرو، داكشي علاش انا بغيت نبارطاجي معكم هاد la vidéo. المهم دخلت كنقلب على شي واحد كيصوب les filtres ديال الماء. هاد السيد شكروه ليا، قالوا لي راه كيصوب les filtres ديال الماء وهذا، فبزاف الناس عطاوني نمرتو. فاش كنقارن لقيت بلي راه نمرتو بزاف الناس عاطينها ليا، فعيطت ليه قلتها ليه، قلت ليه voilà راه الناس راه شنو كاين واش كاين. صافي عطاني rendez-vous، درتها surprise لماما وماما عجبها الحال بزاف، لانه شوفوا ماما ما محتاجاش ليا، الحمد لله، ماما زعما محتاجاش لي انا نخلص عليها فلتر ديال الماء ولا هذا، ولكن c'est le geste qui compte. ماما ملي كندير شي حاجة اللي بحال مثلا الماء، فيما غادا تحل داك الروبيني غتبغي تشرب الماء غادي تفكرني، غادا ديري معايا احبيبه. OK allez on y va. فيما غتبغي تشرب الماء غتحل داك الروبيني غتفكرني، غدعي معايا. donc انا هذا هو الربح ديالي. ايوا هذاك السيد فاش خديت النمرة ديالو هضرت معاه ومن بعد صيفط ليه l'adresse ديال الدار وداك الشيء. في مشى للدار وصاوب لي le filtre وكلشي، وهو نيت صيفط لي audio، سمعوه. معقول والله الا معقول. صافي ركبتها، درت لهم داكشي ناضي بحال كاين انت في الدار، والله العظيم درت لهم خدمة ديال المعقول، خدمة ديال النية. في الاخر عطيت الوالدة ديالك الماء ضاقت ووريتها العبار، قلت لها اجي تشوفي الروبيني شحال فيه، وريتها عطانا 900 وشي حاجه. هادشي راه غادي يديروا معكم كاملين، راه ملي كيركب لكم le filtre كيعطيكم تشربوا الماء، كتشربوا الماء ديال الروبيني اللي صوب لكم والماء ديال الروبيني اللي قبل، وكيعطيكم الذوق والمذاق، وكيعبر لكم الماء القبل والماء اللي طالع من الروبيني اللي كيصاوب. المهم باش ما نطولش عليكم في هاد la vidéo، راه كيوعدكم باللي اي واحد مشى عنده راه غيشرح لكم. هانتوما هاد les audios سمعوهم. السلام عليكم اختي شيماء، بخير هانيه اختي. بالنسبة للمحل عندنا les filtres اللي كاينين ديال خمسة المراحل وديال ستة ديال المراحل وديال سبعة ديال المراحل. بالنسبة للناس اللي غادي يجيو المحل غادي نعطيهم معلومات اكثر، واي سؤال ديك الساعة راه نجاوبوا عليه. المهم المعلومات كاملين. اختي شيماء ان شاء الله راه غياخذ pack ديال 6 mois، ديك الساعة غادي ياخذ ان شاء الله هذاك cadeau من عندنا، اي واحد غيجي من طرف. يلا الله يسخر الامور. اي واحد مشى عندهم المحل يقول لهم انا ال garantie بطبيعة الحال. voilà سمعوا. وملي غادي نجيو نركبوا لهم ان شاء الله راه غادي نعبروا لهم الماء، يعني غنوريهم قبل شي. اللي غادي نقول لكم خفا زربه لانه بنتي elle me réclame، غير ركب لكم فابور، غنخلي لكم النمرة ديالو هنا، سميتو زكريا، كاين في حي السلام حدا واحد الحانوت سميتو بوشعيب، ياكو. غيركب لكم فابور، التركيب على حسابه، غيشرح لكم جميع المراحل وداكشي اللي عندهم. نتوما تختاروا واش بغيتو 5 étapes، 6 étapes ولا 7 étapes، واش بغيتو بلوكسيجين بلا اكسجين، شحال ديال les filtres، tout ça. غيعطيكم تركاب فابور وغيزيدكم واحد le pack، حيت كل 6 mois خصكم تبدلوا les filtres. غيعطيكم un pack ديال les filtres فابور، غيقولوا ليه راه انكم من طرف شيماء، وراه كنعاود نقولها راني مخلصة، والله حتى مخلصة. اللي صحاب لكم زعما دايرة لي اشهار فابور، غير حيت خدمتو عجبات ماما. هانتوما سمعوها، مسكينه داعت معايا وقالت لي راه داكشي هو هذاك. هانتوما. كلشي هو هذاك. الله يرضي عليكم، الله يحفظكم، الله يكثر عليك الخير ويعطيك الرزق ويحفظ لك وليداتك. امين يا ربي. المهم تعاوي داكشي الحمد لله، داك هو الهدف. يلا اللي بغى الفلتر ديال الماء يهضر مع هاد السيد. السلام عليكم.